ريت تكتب لي كده في الكومنتات. انتظر دلوقتي ثواني لحد ما يبدأ عندي يشغل القصة بتاعتي أو يبدأ ينشئ الرسومات بتاعتها والشكل بتاعها. زي ما حضراتكم شايفين بيبدأ دلوقتي يحمل القصة بتاعتي وبيعمل لها اسم كمان خاص بيها. طبعا مسمي القصة هنا قصة ذرة فضولية. لازم تصبر شوية لأنه طبعا بينشئ القصة عندي من البداية من الصفر، فلازم أصبر لحد ما يخلص، ياخد وقته خالص. الموضوع مش ياخد من دقيقة لدقيقتين بالظبط. زي ما حضراتكم شايفين قصة الغلاف ده، الغلاف بتاع القصة قصة ذرة فضولية، ومكتوب تحت هنا تأليف. ده اسم الجيميل بتاعي. لو انت حضرتك مسمي الجيميل باسمك هيظهر اسمك، لو انت حابب تعمل كده بحيث يظهر اسمك من غير ما تحتاج انك تعدل بعد كده في الاسم. خلينا كده نستعرض مع بعض ونشوف القصة بتتكلم ازاي او بتتكلم عن ايه. تمام. بيقول لي في عالم صغير جدا اصغر ما تتخيل كانت هناك ذرة، ويبدأ بقى يتكلم عن الذرة وقصتها بقصة وبألوان وبأشكال رائعة جدا. وبيسمي طبعا، بيعمل هو قصص او شخصيات للقصة بتاعتي، بيعمل يعني عامل كل حاجة، السكريبت والصور وكل حاجة من البداية. يعني ما شاء الله حاجة جميلة جدا وجذابة جدا للطلاب وممتعة، مفيش أحسن من كده ومفيش أسهل من كده. لو أنت ضغطت إنه بادئ من جديد بيبدأ بقى القصة من البداية خالص. في كمان ميزة عظيمة جدا وكويسة، إنك حضرتك ممكن تشغل القصة دي صوت كمان، يعني صوت بالذكاء الاصطناعي يقرأ القصة. نضغط من فوق على استماع. في عالم صغير جدا أصغر مما تتخيل، كانت هناك ذرة صغيرة اسمها ذرة. كانت ذرة سعيدة وممتلئة بالحياة، لكنها كانت تشعر بالفضول لمعرفة ما بداخلها.